السلام عليكم، يسعد صباحكم، يسعد مساكم، وين ما كنتوا وإمتى ما كنتوا عم تشوفوا هذا الفيديو بكل الأوقات. كيف بنربط قناة يوتيوب على حساب أدسنس بالطريقة الصحيحة من دون أي أخطاء ولا أي مشاكل. لو أنت مهتم بقناتك ومهتم بالأرباح منه لازم تشوف الفيديو هذا للآخر وتعرف شو الأخطاء اللي وقعت أنا فيها، وأكيد غيري كتير صارت معهم نفس الأخطاء، فلازم تتعلم من أخطاء غيرك. يعني الأخطاء هذه أنا وقعت فيها وغيري أكيد وقع فيها، فأنت شوفها وتعلم من هالأخطاء مشان ما ترجع تقع فيها وتتعذب شهر ونص وشهرين ويروح تعبك على الفاضي بالنهاية لحتى توصل للطريقة الصحيحة. خلونا نشوف الفيديو هذا ونشوف شو هي الطريقة الصحيحة وشو هي الأخطاء اللي وقعنا فيها مشان أنتوا ما ترجعوا توقعوا فيها. طبعا بعد ما يصير عندك 4000 ساعة و1000 مشترك راح يجيك إشعار ربط قناة يوتيوب على حساب أدسنس. فأنت بعد ما تربط القناة بحساب أدسنس أو بيجيك إشعار مبروك لقد تم الموافقة وصرت أحد أعضاء يوتيوب، أو بيجيك إشعار ثاني لقد تم رفض طلبك بسبب وجود بعض الأخطاء. بتفوت على قسم الأرباح باستديو يوتيوب بتلاقي مكتوب رسالة مثل هذه: لديك أخطاء يجب تصحيحها. كيف نصحح هالأخطاء؟ هذه المشكلة اللي لازم تعرفها. السلام عليكم. طبيعي أي شخص بس يحقق 4000 ساعة وال1000 مشترك لازم يربط حسابه اليوتيوب بحساب أدسنس مشان الأرباح تتحول على البنك أو على حساب نظامي عنده. مثل ما شايفين هنا أنا حققت أكثر من 4000 ساعة وعندي أكثر من 1000 مشترك. طبعا أنا قناتي إلها بيجي حوالي سنتين يعني تقريبا، بس ما كنت أنشر فيها زيادة مشان هيك ما كنت يعني معتمد عليها. اتبعت الخطوات بعد ما حققت الشروط كلها، اتبعت الخطوات لربط حساب يوتيوب بحساب جوجل أدسنس. طبعا الخطوة الثانية أنا ربطت الحساب وهون كاتب لي حاليا قيد المعالجة. طبعا الخطوة الثالثة هي عبارة تكملة للخطوات، بس انت ما راح تشتغل فيها اي شي نهائي. فقط الخطوة الثانية هي المشكلة فيها، انه لازم يكون عندك حساب ادسنس مشان الاعلانات، لانه مرابح اليوتيوب هي عبارة عن الاعلانات اللي بتجي على قناتك وقت مشاهدات الفيديوهات. هذه المرابح اللي بياخدها صاحب القناة. مدة المعالجة هذه احيانا بتاخد لها يومين، احيانا 3، احيانا بعد 5-6 ساعات وبردوا لك الجواب، يعني انه وافقوا او ما وافقوا. في حال انه وافقوا تكتمل الشروط وبتبلش بقى بالخطوة الثالثة، هن بيعطوك ايش تعمل بالخطوة الثالثة. في حال ما وافقوا واجاك رفض طبعا بذكروا لك اشي اسباب الرفض، مثل ما صار معي وصار مع كتير اسباب الرفض بشأن حساب ادسنس. طبعا انا انتظرت اكثر من شهر ونص فترة المعالجة هذه، بس السبب مني انا، يعني انا كانوا يبعثوا لي انه في خطأ، عالج الخطأ، بس انا ما كنت اعالجه يعني بالطريقة الصحيحة. انا كنت عم بحاول انه ما احذف ايميلات وما اساوي ايميل جديد او اي غلط جديد مشان ما تنضر القناة عندي وينضر حسابي المصرف عندي هون حساب البنك او اي مشكلة. فكنت عم بعالج الخطوات مثل ما هن عم يطلبوا. عندي حساب ادسنس انا منزل فيه معلوماتي كاملة، معلومات المصرف ومعلومات السكن جميعها نظامية، وعامل فيه اعلانات كتير على الفيس وعلى جوجل، فمشان هيك انا ما بدي احذف الحساب كنت هذا نهائي. عم بحاول انه اعالج المشكلة واصلحها.
أنا بعد حوالي تقريبا 8 ساعات بعتولي إيميل إنه في عندك مشكلة، ورفضوا حساب أدسنس. فهون كاتبيلي بالإيميل إنه اتبع الخطوات مشان أحل المشكلة، مشان أعرف وين المشكلة وين الغلط اللي صاير عندي، الخطأ اللي صاير عندي لحتى أعالجه. طبعا أنا ضغطت هون مكان ما كاتبيلي اضغط هنا، ضغطت لأروح أشوف المشاكل اللي صايرة عندي مشان أصلحها. أنا ضغطت محل ما كاتبيلي، بس هي عبارة عن معلومات بس، يعني خطوات إنه بتتبعها بس كلها على الفاضي، ما استفدت منها أي شي نهائي. اتبعت الخطوات وعملتها، صلحت المشكلة ورجعت على استوديو يوتيوب. شايفين هون رجع كتب لي قيد المعالجة، الخطوة الثانية قيد المعالجة. فضروري لازم استنى مرة تانية مشان اشوف اذا بعتولي في خطأ، اعرف ايش هو الخطأ. رجعت انا بعد ما انتظرت يومين، رجعوا بعتولي مرة تانية نفس الايميل انه تم ربط حساب ادسنس بحساب يوتيوب بسبب بعض الاخطاء. اذهب الى استوديو يوتيوب وانظر ما هي الاخطاء لتصحيحها. انا رحت هون على استوديو يوتيوب ودخلت على الخطوة الثانية بقسم الارباح مشان اشوف ايش هي المشكلة. ومكتوب هون لقد تم رفض حسابك بسبب وجود حساب ادسنس اخر على جهازك. انتبهوا هون مكتوب على جهازك، يعني انه انا في على جهازي حساب ادسنس اخر. هي المشكلة هون كانت موجودة. فبدي احاول انا اشوف ايش هو الحساب اللي مربوط على جهازي لحتى احذفه. طبعا انا رحت على جوجل وكتبت اد، فتح لي هون انا هي ايميلاتي. فدخلت على حساب وحذفت حساباتي كلهم نهائي. رجع بعد يومين بعت لي كمان رسالة انه انا عندي حساب اد موب غير حساب ادسنس، عم يلعب معنا عمو جوجل. فاضطريت افوت على حساب اد موب واسكر الحساب كمان، الغيه نهائي، لغيته سكرته. مثل ما لكم شايفين هون كتب لي خلص تم الغاء حسابك. واذا في اي ارباح طبعا بعد الفترة هذه اللي سكرت فيها الحساب ما عاد استلمه. انا طبعا ما كان في عندي ارباح هون ولا في اي حسابات الي، فمشان هيك سكرته. رجع بعد يومين تانيات بعت لي نفس المشكلة، تم رفض حسابك بسبب وجود حسابات ادسنس على جهازك هذا. لحد هون وكل شي تمام. طالما عم يذكر انه موجود حسابات اخرى على جهازك هذا، فمعناتها المشكلة كتير سهلة. انا طبعا عم بستخدم التليفون وعم بستخدم اللابتوب، فما في بامكاني انه اعمل حساب تاني من هذول الاجهزة. فالحل الوحيد اللي عندي كان هو انه عملنا ايميل جديد لزوجتي بمعلوماتها هي وباسمها وبعمرها كلهم، يعني معلومات زوجتي حطيتها مو معلوماتي انا، ولا حطيت استعملت معلومات ابني لانه الاسم مشابه مشان ما اوقع بنفس الغلط. فاستخدمت معلومات زوجتي، الاسم مختلف طبعا وكل شي مختلف، وفتحت عليه حساب جديد، حساب ادسنس. وانتظرت يومين، بعد يومين بعتولي انه تم الموافقة على حساب ادسنس. بعد ما تم الموافقة ربطته بحساب يوتيوب اللي عندي انا، وانتظرت بقى النتيجة.
وأخيرا فرجت بعد عذاب 1.5 شهر على سكر حساب وفتح حساب. الحمد لله ماشي الحال. وصلني إشعار وفتحت الإشعار مكتوب مرحبا بك في برنامج شركاء يوتيوب، وطبعا بصفتك أحد أعضاء يوتيوب يمكنك الاستفادة من المزايا التالية طبعا، ولازم تضغط على كلمة البدء. هي الخطوة الثالثة اللي كانت مكتوبة، انه بعد ما يبعثوا لك اشعار انه تم الموافقة وصرت احد الاعضاء، لازم تضغط على كلمة ابدأ وتروح على الخطوة الثالثة. طبعا الخطوات شغلتها بسيطة، هذه عبارة بس انه تضغط موافق على الاعلانات والحاجات التانية. فانا بنصح اي حدا في حال يصير عنده هاي المشكلة يروح مباشر يعمل حساب ادسنس جديد بمعلومات اي حدا تاني من جهاز غير اللي عم يستخدمه موجود عليه ايميله هو. في حال كان جهاز التاني موجود عليه ايميلك تفتح منه حساب، ما راي تستفيد شي، نفس المشكلة راي توقع. لانه ايميلي انا موجود كان على هاتف زوجتي، وايميل زوجتي موجود على هاتفي، فكان يتم الرفض الا استعملنا هاتف جديد بمعلومات زوجتي طبعا، بس هاتف جديد ما في عليه الايميلات اللي عم نستخدمها، وفتحنا حساب جديد وقدمناه لأدسنس فتم الموافقة ومشي الحال الحمد لله. فأي شخص عنده تليفون موجود عليه ايميله ما يحاول يتعذب، لأنه ما راح يستفيد شي ولا يستفيد من الوراه. فالحل الوحيد انك تعمل ايميل جديد من هاتف جديد نهائي ما في عليه ولا ايميل. هي النصيحة وهي الخطوة والحل الوحيد. وإن شاء الله تكونوا استفدتوا من هالفيديو ومن هالنصيحة هذه، وإذا عجبكم الفيديو ما تنسونا بالمشاركة وباللايكات وبالتعليقات، وشكرا لكم وشكرا لمشاهدتكم. مثل ما لكم شايفين هون بعد ما نصلح الأخطاء والحساب الجديد بيجيك إشعار وبصير الفيديوهات هيك كلها على الشكل هذا مكتوب عليها مفعلة للربح. يعني هيك ما ظل عندك أي مشكلة نهائي.